بما انك كتستي projet واحد وكتلقى انه واحد ال support، حيت انا vraiment الصراحة اللي عجبني في راس الخيط هو ال support، فهمتي؟ vraiment الصراحة فهمتي كتمارد مع داك الخدمه، فاش ما كتلقاش كتسولو كيعطيك، فهمتي؟ كيعطيك ديك التالي، ديك التخت التالي كيعطيها لك صراحه. باش انا نبيع صراحة ما كنتش كنتوقع هاد اللعيب. المهم كنشوف الدراري صراحة كيبيعوا في Flippa في des autres domaines، بحال دابا داك ال domain name، كاينين بزاف د الحوايج، ولكن باش انني انا زعما نبيع ما كانش الفكرة بتاتا. هاد اللعيبة هادي vraiment كطيح زعما كطيح في ال projet وكطيح في داكشي، كيبان لك انه راه déjà كاين واحد فهمتي، كاين واحد ال potentiel اللي واحد اخر ما كنقول لك اللي واحد اخر ما يقد انه ما يردش كاع البال فيه. هي من واحد الناحيه، فهمتي، الا ما بداش فبدار ما عمرو يبدا، فهمتي؟ خاصك صافي، فهمتي، بان لك واحد l'opportunité تدخل، هبط pas مور هبط، فهمتي، هبط هبط، طلع طلع. كواحد جديد صراحه، فهمتي، يدخل، انا à mon avis يدخل. فاش تجرب ال service مع ال qualité ديال داكشي اللي كاين، كتلقى انه راه vraiment كاين.